السلام عليكم الاخوان، على بركة الله. الفيديو ديالنا ديال اليوم ان شاء الله هو العلامات اللي توضعوا في مدينة الدار البيضاء، اللي توضعوا داخل مدينة الدار البيضاء او وسط مدينة الدار البيضاء. مثلا داخل ليساس اللي كنحطوا فيها واحد البانوات l'autoroute، ولا الناس اللي بالنسبة اللي جايين من حد السوالم، ولا بالنسبة للناس اللي جاية من خارجه على الخط العراقي، ولا بالنسبة للناس اللي جاية من كازا وغادا عاوتاني ليساس. يعني بصفة عامة، ولات ممنوع على تطيح l'autoroute هادي ديال الدار البيضاء، ولات ممنوع على تطيح l'autoroute. يعني ولاو حاطين شي plaque ديال الماء، يعني السائق المهنيين، ولا الباطونات ولا الجمعيات ما ناضوش داروا حل هذا المشكل. على الوقت غادي يعني الا سكتنا على هادشي يعني غيبقى لينا مثلا الباب 4 اللي كنسدو علينا، اللي كنا كنسدو بنا باب 4 غيبقى مفتوح وغيحلو باب 6. يعني السيفور بقى ساكت، يعني راه غادي ياخذ بعين الاعتبار انها كتولي دوز من كتولي تمشي حتى للمحمديه ولا 15، تطلع على l'autoroute الكبيرة ديال الهراويين ديال السبيت ولا تمليت. يعني مثلا الناس اللي غادا، لهاد النواحي ديال ليساسفة جديدة حد السوالف، يعني غادي يولي عندهم مشكل في الطريق، يعني غيولي عندهم مشكل. فلهذا لازم على السائقين يتحدوا، يعني شيء يتحدوا يديروا يد بيد، يكون واحد الادراك عام على جميع السائقين، لا من ناحية عام، لا بالنسبة اللي تيديروا، لا بالنسبة اللي في المرسى ديال كازا، لا بالنسبة اللي خارج، حيت بالنسبة للناس اللي في واخا تكون مثلا عندك شي غرض في مدينة الدار البيضاء، ولكن غتجيبك الوقت ضروري غتجي، حيت كازا مدينة اقتصادية، يعني ضروري غتجي واحد النهار غتدخل لشي منطقة صناعية ولا تدخل شي فياض، غيولي بقى يدير لك روسي ديال 400 درهم و 400 نفر ومالك على خويا. فلهذا تنصح السائق المهنيين يديروا واحد الالتفاته جماعية، يديروا واحد الجلسة بالنسبة للناس المسؤولين والناس النقابات وهادشي باش يكون حل. حيت تنشوفو هنايا دابا الناس باش دوات ديال الشخص باش دوات راه كانوا غطاو ال plaque، داروا لهم دوك الاكياس البلاستيكية ولا ما شنو داروا لهم، ولكن ما حيدوش ال plaque. يعني الشيفور بقى ساكت على هذا الوضع اللي حنا فيه دابا حاليا، راه غادي يحيدو دوك البلاستيكات وغيخليو ال plaque. فلهذا ننصح السائق المهنيين يتحدوا ويديروا واحد التظاهرات ديال الادراك، ناقشوا المواضيع ديالهم، لا بالنسبة للصولوات، لا بالنسبة للبريكوات، لا بالنسبة لكلشي الطوابل، كلشي يد بيد. يعني السائق المهني الى شاد هاد الاضراب وداروا يد بيد، غادي يكون واحد الركود، في المارشيات، واحد الركود في المرجان، في غيولي واحد المشكل ديال الاكتظاظ ديال السلعة قليله، والناس غتولي تتحدى كثرة في الساعة، يولي خصاص في المنتوجات. راه السائق المهني راه عجله الاقتصاد ديال البلاد. هذا هو الموضوع ديالنا الاخوان. وكاينين شي ناس يديروا اضراب عارفين ما لهم وما عليهم، وكاين شي ناس باغيين يخدموا، شي وحدين يلاه ما عارفاش باش معجونه، ما عارفاش باش مقويه ولا ما عرفتش تيقولوا لها. فلهذا تنصح السائق المهني كاملين يديروا يد بيد ويتحدوا. ماشي واحد مثلا حابس ديال الاضراب ما غيشارجيش، ويجي واحد غيشارجي. مش عارف اخويا العواقب ديال هاد الطريق من القدام. لا حيت تشوف دابا غتشارجي. المهم هذا هو الفيديو ديالنا اليوم ان شاء الله. بارك الله عطار الخير انتم الاخوان، الدنيا ولات زوينة الله يرحمنا. السائق المهني لا كما قلنا لكم، السائق المهني يعني لا ولا الطريق راه يوليو مشاكل، يوليو مشاكل يعني فاش عندك هاد النواحي الجديدة السوالم اللي استنسفه راه غتبدا تضرب الدورة، غتبدا تضرب الدورة من 15 ولا شوف منين وطلع على الست، غتبدا تطلع على الناس اللي ضاربه الطريق راه غتعرف من 15 وغتطلع على المطار ديال تمليل السبيت، غتطلع فوق القنطرة ديال السبيت، عاد غطيح في لاطونات الكبيرة ديال الهروي ديال السبيت من تما، ومن تما عاد غتمشي وتشوف. وعاد كاين شي وحدين عاوتاني يجيو من وسط تيخلعوا لاطونات، علاش تيخلعوا من سيتي من التشارك الهرويين. تبارك الله عطاه الخير، الله يرحمنا، الله يحفظ علينا لقد نفع. تبارك الله الدنيا كيزيان، شوف تبارك الله. والله الا الدنيا زيان تبارك الله. شوف هادي عاوتاني دابا يومين ديال الشتا تبارك الله، يومين تبارك الله الدنيا تبارك الله مزيان. سبحان الله، قال لك انه وخلقنا من الماء كل شيء حي، كان كل شيء حي ويجعل من الميت حي. شوف ملي كي كانت كحلة حمراء دابا كي ولات. بعد عمرنا ما كان فيه هذا. شوف هذا ال péage ديال l'essence، هذا هو ال péage ديال l'essence. وهاد ال péage هذا ديال les sens في ال gendarmerie فيه ما كاينش اللي تيزيلوه، كاين الله يعطيك الصحة. سبحان الله الدنيا باش تصب الشتا الدنيا زوينة، كلشي تيتبشر لا من ناحية الأرض، لا من ناحية الأرض، لا من ناحية الشارع، لا من ناحية الأصدقاء، لا من ناحية الأشجار. الدنيا كتولي تبارك الله واحد المنظر زوين. غادي غتخرجنا دابا ال rond-point ديال القلعة اللي سابق. كاين اصلاحات بزاف هاد الايامات، هنا كاين حفره. انا تيقعدو في هاد ال rond-point هادي اللي هنا كاينه في بوسكورة هادي. وكانوا من ولينا الطريق هذه، دابا يلاه عاني لاو دوك البلايك، داروا لهم دوك الاكياس بلاستيكيه. كانوا حاطين plaque هنا ديال المنع، يعني ممنوع جبط العزبان من الطريق هذه، كانوا مانعين علينا ناخذ من العزبان. وهاد الطريق هادي صوبوا شي دابا شي شهرين وما عرفتش صوبوا جوج خطرات، هما تيصوبوا في هاد الطريق هادي، يصوبوا يعاودوا يحفلوا يعاودوا يصوبوا، يوليو يصوبوا عاوتاني. فاش كانوا داروا البلايك كانوا عاملين علينا الطريقة هذه ديال تهبط العزبان هذه. غادي نعاودو داك النهار انا كنمنع وجيت هنايا هاد ال barrage هذا شدوني البوليس هنايا، خداو لي ال permis ديالي. كاين rond-point هادي للقدام، مشيت rond-point القداميه غتروح demi-tour وغترجع هنايا. رجعت جيت غير حيد ليا اللي كاين ممنوع تدخل l'autoroute ديال كازا. صافي رجعت demi-tour، قال لي ال permis ديالك هي سير رجع مع l'autoroute الكبيرة. كنجي حتى لهنايا شدوني هاد ال barrage، جيت لهاد ال rond-point هادي هنا وضربت demi-tour ورجعت عندو. ملي رجعت عندو كنت غيقيد لي شي procédure. هاديك الساعة كانت القضية سخونة فهمت، باقي بنادم ما عارفش كاين اللي يقولو ضربت demi-tour. صافي رجعت عند عطاني ال permis ديالي يا سير، رجع منين جيتي يا سير طايح في l'autoroute الكبيرة. ديما الاخوان بحال الدورات بنادم يحضي هاد اليسار ديالو اللي عاود يجر شي واحد ويحضي اليمين ديالو. غالبا ديما اليمين تنصح بنادم السايق على بادي يشد اليمين ديالو مزيان خير على اليمين. سمحوا لي الاخوان على هاد الفيديو، على التليفون تيبقى يطيح، ما كانت لي ديك السيبوره. سير شوف بحال القوم هذا، راه كاين شي وحدين راه ما عرفت كيفاش عندهم هاد ال permis، الله يحسن العون. خابز امه. شوف هادي عزبان، هادي بلاصة تيقولوها عزبان. يعني كانوا منعونين هاد البلايك، يعني كانوا منعونين هاد البلاصة هادي نخرجوا معاها، كانوا داروا لنا واحد النهار جاو تخرجوا قرار، داروا اننا داروا قرار منع دوزنا الطريق ولا هادي ولا طيح في هاد l'autoroute هادي اللي غندخلوا منها دابا. كانوا منعوني ندوزو من هنا من هاد ال souterrain ولا من الفوق، كانت من هاد غادي l'autoroute ديال كازا، هادي اللي تدير هادي ديال l'autoroute ديال كازا اللي معروفة، كما بغيتي تمشي راه غنية عن التعريف، راه مكاينش اللي متيعرفش هاد l'autoroute. باك مرسيدس بقى تضربها. البويبيشة المرسيدس المرسيدس. حتى راه التليفون هذا. المهم الاخوان اللي بغانا نشاركوا ليه شي حاجة في القناة مرحبا، يعني انا خلي في commentaire، خلي في commentaire شي حاجة اللي بغانا ننصحو بها مرحبا، خليه في commentaire شي معلومة غنشرحوها ليه، نديرو لها فيديو بسيط ونشرحو للاخوان ديالنا. ما تنساوش abonner وما تنساوش like. شوف عاد الاخوان هذا تكون غادي مشارجي مازال دابا خاوي، تكون مشارجي تيخرج شي واحد من ال voie ديالو من الممر ديالو تيجي قدامك ويفراني. هاد الطوموبيل هذا ماشي حتى قنت ماشي. ديما ردوا البال مع هادو اللي تيكونوا تيندمجوا في الطريق، اللي تيكونوا يندمجوا في الطريق ديما بعد منهم، راه كاين اللي تيكون جاي كاميو ولا رموك تولي داخل عندك، ديما رد منهم البال. شوف بحال هذا. هاد مول المرسيدس باغي يطير. المهم الاخوان، خلاصه القول هي ملي تكون شي حاجة غير صالح، شي حاجة توضعات غير ماشي في صالح السائق المهني او الشيفور، ماشي في صالح ديالو، يحاولوا الشيافر يتحدوا بيناتهم، ماشي واحد يشرب واحد يغرب، واحد باغي يخدم واحد باغي يخدم. هذه الحاجة اللي داروها السائقين راه في المصلحة ديالهم، يعني في المصلحة ديالنا حنا ما يوضعوش البلايك، ماشي في الصالح ديالنا يديروا البلايك داخل شي بلايص، يعني طريقنا تعودنا ندوزو فيهم سنين، يعني تعودوا فيهم لا، يعني تعودنا على سنين، غيجي حتى اليوم ما عاد انت باغي دير بلاكه ديال المنع، يعني البلاصة ممنوع يدوز من الرموك، ولا حبسنا الرموك شكون غادي يوصل هاد السلعة؟ شكون غادي يوصل؟ شكون غادي يعمر مرجان؟ شكون غادي يعمر سوبر ماركت؟ شكون غادي يعمر السوق؟ هذا السوق ديال marché كريو ديال الحوز، marché كريو ديال الخضرة، شكون اللي غيوصل؟ ماما مثلا انت سيدي عثمان مثلا، لا من جهة السائق الشيفور من جهة l'autoroute مثلا، هادي شوف الاسواق سيدي عثمان، اسواق الجملة، الطلعة اللي تيدخلوا لنا المارشيات اللي غيولي يدوز. فلهذا من يكون السائق ما باغيش ديال الاضراب، اخويا ديال الاضراب منك من خوتك، ما نشارجيش اخويا داك النهار، ديروا لينا حل. يعني راه خويا شكون اللي مضرورين حنا؟ الناس اللي قارية وواعيه راه فاهمه ما عليها وما لها وما عليها، راه ماشي الناس اللي غاينوض نهار باغي الاضراب. الاضراب راه عنده شروط، اننا حنا ما موافقينش على دوك العلامات ديال المنع اللي درتوهم لينا. والحمد لله راه باقيين الرجال اللي باقيين استثاروا على هذا الميدان كنقابات كجمعيات. راه من الشيفور غيوقف ما يشارجيش نهار ولا يومين راه ما فيها حتى شي مشكل، وغادي يكون عندها واحد البعد ايجابي بالنسبة للسائقين. هذا ما كان الاخوان. ها هما الصقور. يدير لايف واحد شي. بارك علينا هاد الزحام هذا اللي تشوفوا درتو معايا دابا شحال الساعة دابا اللي غيشوف هاد الحديد وغيشوف هادشي غيقول راه الساعة ولا دابا انا الوحدة بن عمي هاد الوقيته دابا راه الوحدة دابا الساعة الواحدة دابا، يعني دابا الساعة الوحدة، يعني الناس تتغدى الناس، شوف الطريق كي دايرة شوف، فما بالك مع 4 5 6. وتبارك على الشيفور مسكين، بارك على السائق المهني الشيفور، بارك عليه غير هاد الزحام ديال المطار وهاد الاكتظاظ ديال الطريق وهاد العصاب ديال باش هاد النوبة والعصاب ديال عادة الزايد راه غيتبدا عليه شي بلاصة الطريق يولي فين يودنا. قال لي ها هي مثلا اللي باغي يمشي مثلا لحد السوان ولا les stations خاصو يمشي حتى للمحمديه، خاصو يمشي حتى باش يرجع، زدتي عليه طريق اخرى والله يدير شي تاويل. والله هذا الشيء بارك عليه شو انت بارك على هاد الزحامات وهاد الاكتظاظ. الخرجه اللي فوتنا راه تطلع، الخرجه اللي فوتنا، الخرجه اللي فوتنا راه تطلع المرسى ديال كازا. باش حنا كرهنا خويا ندخلو وسط كازا، ما كرهناش حنا كاع نحيدو من الصداع والضجيج كيما بحال مثلا كيما دايرين اليوم في كيف ما دايرين الناس ديال الجديدة الجرف الصفر. دابا المدينة الجديدة ها هي هنا والمرسى عندهم في الجرف الصفر، ولكن اكثر الظروف عندنا المينا ديال الدار البيضاء ملي تتكون السلعة وملي تيكون داكشي كاين وسط كازا، يعني المرسى كاينه في كازا، يعني ما كاينش حل. متفقين معاك مازال يكون ما كانش المرسى في الاخوان. هذا هو الفيديو ديالنا، وملي بغينا نشرحوا ليه شي لعيبة الفيديوهات النص فيديو قادم، خلي شي commentaire ومرحبا مع راس، مرحبا بكم. تنشكر خوتنا الزوينين على التفاعلات على les commentaires الزوينين. هذا مكان الفيديو ديالنا غيكون سالا حتى هنايا. الفيديو الجاي ان شاء الله يكون على شي معلومات اخرين. هذا مكان، الله يسهل على الاخوان ويدير شي تاويل ديال الخير.